عليكم بنياتي الغزالات، وليداتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ رمضان مبارك سعيد، الله يدخلوا عليكم برزق والصحة والسلامة والهنا وراحة البال. وليداتي، الحمد لله والشكر لله. اليوم الثاني في رمضان، جات عندي وجدان فطرات عندي. هادشي اللي كتشوفوا يعني المائدة المتواضعة ديال ماما حلومه، ما تخلي حتى وحده مهمومه. وهادشي اللي شاركت معكم بنيتي راه كلهم عندي في القناه. اي وصفه بغيتوها في الطبله، في الطاولة المتواضعه، راه تلقاوها عندي في صندوق الوصف. بالنسبة للحوت، هانتوما بنيتي كيجي على هذا الشكل هذا، يعني ديك البصيله اللي شاط لينا كنديروها هنا. الحوت كيجي بحال مشوي، راه كاين عندي في القناه. بالنسبة للكنافه، ها هي بنياتي، راه حتى هي كاينه في القناه. كتقطع لهم باش يشوفوها كي كتجي. ايه، بالنسبة لهاد الشرموله ديال الدنجال وديال القرعة راه كتجي رائعه. عرفتي علاش درت انا اليوم وجدان هاد القرعة والدنجال؟ حيت خالك السي محمد عزيز عليه هاد الدنجال ودرتو ليه اليوم. مشرمل. وعزيز عليه الروز. الروز. وهاد الحوت هذا راه فقسو بنياتي مع الروز بالشعريه، كنقليو الشعرية وكنطيبوها مع الروز. هذه الحريره اللي موجودة في كل بيت. هذا العصير اللي قلت لكم كيتباع في المحلات الكبرى، يعني كيجي بحال panaché. ها هو بنيتي، شوف كي كيجي خاثر. راه درت لكم الكبه ديال العصير. ما شاء الله. ها انتم بنيتي راه كيجيو منعش، يا سلام. ماما حلومه ما تخلي حتى وحده مهمومه. رمضان كريم وكل عام وانتم بخير. المهم نتوما البنات، بالنسبة لهاد ال dessert راه غنحطو لكم في هاد la vidéo نيت باش تشوفوه. خلاص، هذاك الوصفة العصير حتى هي غنحطوها لكم في هاد la vidéo. بالنسبة للكنافه بالسميتو راه غنحطوها لكم. كلشي هادشي غتشوفوه ان شاء هذا الله في درتو صندوق الوصف. بنياتي، درتو وجدان وجابتو لينا. اذا شاركتي مع البنات وجدان. لا، غنحطو لهم. صورتي في الدار؟ صايبتو في يعني الدار. صورتيه؟ اه، صورتو. ايوا تبارك الله عليك. الله يبارك فيك. كل ساعة بنياتي نهز التليفون بلا وجدان فين وصلت، تقول يا ماما انا يلاه خدامه. يلا البنات، تقبل إيوا، الله مرحبا منا بكم ومنكم معنا. الصيام. دخلت لقيت حلومه مسكينه خدام في الكوزينه. هذا الرز بالشعريه، هذا الرز هذا معروفين به الناس ديال الشرق، مصر وسوريا ومهم الاردن، معروفين كيديروا هذا الرز هذا. هذا الدنجال مشرمل، هذا واقيلا غتوجد العصير. هنايا الدجاج مشرمل، كتنصايب المايونيز. ها هو انتم، هي خدامه كتصايب البغرير. بغرير حلومه ما تخلي حتى وحده ممو. شنو هنا في هاد الكوكوت؟ بصح بتعرفي. سولتكش. متاكده. بغيت نعرف الصراحه. هذه كفته ديال السردينه البنات، راه déjà صايبتها معكم ماما، غنحطها لكم ان شاء الله في صندوق الوصف. كتجي في الكوكوط مشوية بحال مشوية فوق الفاخر. وهنا كتشرمل لينا قريعه. المهم مازال ما سالاش هادشي الخير هذا. تبارك الله. هذا انا هو اللي طلبتو ليها، قالت لي اش بغيتي تفطري، قلت لها بغيت البغرير. تفرقات الكنيفه. الله الله على الكنيفه، الكنافه تشوطات تشوطات. لا عمري. نشوف، ماشي مشكل، غتقلب وتولي زوينة. هذه الكنافه يا لالياتي، واحد الريحة ضاربه فيها ما نعاودش لكم. باش معمرها ماما؟ معمره باللوز. مكسرات. كانك تقلبيها وسقيها. يا سلام، ما شهيناكم وسمحوا لينا. سمحوا لينا. هادشي كلشي دابا اللي وريتكم راه كاينين وصفات في القناه. هادي راه غنحطها لكم. خلاص نقلبها باش نعاود نسقيها. البغرير غنحطو لكم. زروبان. تلفتها اختي، مشينا بحال هادشي. الكفتة السردية غنحطها لكم. هاد الوصفات كلهم اللي كتشوفوا راه انتم كاينين. البنات شوفوا بغير حلوة ما تخليتو وحده مهمومه. تبارك الله عليك حلوة. وريهم الحريره. هنا عندنا البنات حريره، يا لاله الحريره، الحريره وما ادراك ما الحريره. صراحة ما كذبش عليكم، انا كتعجبني الحريره ديال الدار، خصوصا ديال ماما كتعجبني تبارك الله. ها انتم شوفوا الحريره كي دايرة، فيها الكياس اللي خلاها. ها هي. فيها الكياس. الكياس انتم. انا كنقول هذا الخير غير الكياس. هذه راه وجدات مع الربعه. تبارك الله عليك. ايوا الله يخلي لكم ميماتكم يا ربي. انا راه ما درت حتى شي حاجة واحد والله. الحاجة بنشاركها مع البنات، بنشاركها مع البنات ولا الكوزينة كي دايرة، شنو هي؟ واحد الحاجة بنشارك فين هذيك المرقاله. شوفوا البنات، اقسم بالله العلي العظيم ان اقول الحق ولا شيئا غير الحق. انا راه عندي هادو ياك، هادو يلاه شريتهم جداد. ديك المرة قلت لي ماما حلوة ما تعاوديش تحركي بالمعلقه، انا ديتهم معايا للمزرعه السعيدة وبقاو تم. ما بقاش ملي جيت قالت لي ما واش بقاش نضرب باش نصور تخدم. فيديو للبنات باش زعما يكون نسبقوه لكم في رمضان باش تصوبوا البيتزا. ايوا ما عنديش ديك الساعة ما ندير وحركت لكم المعلقة، ولكن ها هما شريتهم جداد وهذوك خليتهم في المزرعة السعيدة. اقسم بالله انا ما كنحركش بالمعلقه. غير اختي راه خوك جاي يفطر عندك. ايه البنات، جاي اليوم اخويا العزيز يفطر عندي. فرحان اخوها جاي الكبير. خويا الكبير. خوها الكبير عزيزي. ايوا هذا واحد العصير البنات كنديرو بحال ال panaché ديال المحلات، انا غنشاركو معكم دقه دقه. هو قبل بغريرك. جات وجدان قالت لك ماما بغيت المايونيز. المايونيز. راه المايونيز زعما كي داير، سيبير شوف، شوف. سيبير حلومه. المايونيز كي كيجي عاقد وخاطر تبارك الله. جبتي لي ديري. دابا قلت دابا وجدان لك بغات كتكملي البغرير. بغريرك. ياك. يلا بغينا، قلت لها عمري ليا من الخمرات، أنا قالت لي نعمرهم. لا، بغيت المايونيز. قلت لها ما يمكنش نعمرهم بلا مايونيز. فاش وجدت المايونيز في 5 دقائق. تبارك الله عليك وخلاص، الله يخلي لك صحتك يا ربي. دابا نوجد لك. يلا البنات، ها انتم هادو هما التحضيرات ديال قبل الفطور، الافطار. انا صورت لكم لان هاد الوصفات انا عرفتكم غتبغيو تجربوا الوصفات ديالنا، خصوصا في الكنافه، وهذا راه غنحطها لكم ان شاء الله. بالنسبة لهاد العصير وجدان كيجي بحال ال panaché ديال المحلات، يعني سهل مهل، ما خصناش نعصروا الليمون، هذا هو سر النجاح ديالو. كنديروا الليمون هكا. شحال من ليمونه تقريبا؟ هنا درت واحد اربعة الليمونات، حيت لهم هذاك العظم ديالهم. ما تديوش على صوتي بنتات، ولكن كل في رمضان هكا تنكون. اربعة الليمونات مقطعين، واحد ثلاثة خيزوات مقطعين ومغليين واحد 5 دقائق. مغليه ماشي مغليين. مسلوقين؟ لا، غير مغليين واحد 5 دقائق صافي، ما نخليوش يطيبوا بزاف. هنا ال fraise. واحد اربعة تاع التمرات، واحد شوية ال fraise. هذا عصير كيجي هائل. اول حاجة كنديرو الليمون كنطحنو هو وهاد الماء ديال خيزو. يعني الماء فاش فاش غلينا خيزو. الماء فاش غلينا خيزو هو فاش كنطيبو، هو فاش غنطحنو. دابا غنطحنو. تغني السماوي، الله يداوي. المهم بعد ما طحنا الجزر والبرتقال، علاش مشان كنطحنوا الليمون هكاك؟ باش كنستافدوا من ديك الفائدة اكثر من ما كنعصروا. هكا. هو اللي كيعطينا ديك الخسوريه. ضروري تصفي. نزيد واحد شوية تاع الماء، واحد الكويس تاع الماء، ويكون بارد، يكون بارد. دابا نصفيو مزيان. او العصير ديالنا البنات بعد ما تطحن وصفاتو ماما، دابا غادي تضيفي ليه اشنو؟ نضيف ليه ال fraise. fraise والتمر. علاش كنديرو التمر؟ باش اللي بغى السكر يديرو. يحلي بالسكر. واللي بغى يحلي بالتمر يحلي بالتمر. من الاحسن. غير هو التمر. التمر كيجي رائع. من الاحسن. كنحيدو ليها سميتو هذا ديالو، كنحطوه هو الاول. عرفتي علاش؟ باش كتحكم فيه الاله. كنديرو هنا واحد خمسة تاع التمرات ياك. كنرجعو العصير ديالنا لهنا. شوف بنيتي راه كيجي خاسر هذا العصير، غيولي المعتمد عندكم. انا هذا اللي كنديرو في رمضان بزاف بزاف بزاف. دابا غنديرو وجدان، دابا درنا التمر، العصير اللي صفينا، غنديرو ال fraise ديالنا. ونطحنو كلشي. ونطحنو كلشي، يلاه. من بعد ما دخلت للدار الحمد لله فطرنا عند حلومه، تفرجنا في الماتش، ايوا صافي ما بقيت صورت لكم والو، عرفتي ما قديتش مازال نتحرك. انا سبحان الله هاد الايام الاولى في رمضان عرفتي غير كنفطر صافي كنفشل كنفشل كنفشل، الله يغفر فيها الذنوب. صافي جيت غير نصور لكم شوفوا شنو عطاتني حلومه. اللي قلت لكم البنات هذا راه عنده تقريبا داكشي اللي انا في عمري 28 عام. ملي مشيت ماما لتونس كان جبت هذا راه كنا déjà صورناه لكم، واحد ال série فيه القصعه وفيه هذا. ايوا قالت لي ماما ديها للدار وشوفي شنو فيها. المهم ها نتوما البنات شوفوا مسكينه شنو عطاتني باش نتسحر. هذا الرايبه البنات صايباتو، قالت لي البنات لا بغاو، قالت لي سيري قولي للبنات ما قلت لها للدار ونصوروا. قالت لي لا بغاو البنات طريقه في تحضير الرايب. شوفوا ماما تبارك الله عليها الرايب ديالها بشهادة الجميع غزال، راه déjà شاركته معكم، ولكن قالت لي هي نقول لكم دابا انا كنوصل لكم ال message ديالها. قالت لي نقول لكم باللي هذا الرايب ديال هاد المرة اكتشفت السر اللي كيخلي القوام ديالو تقولوا ياغورت نيت، ياغورت ياغورت. المهم هذا الرايب هذا هو باش كنتسحر انا في رمضان، هو اللي كاين ما كيخطانيش. وقالت لي راه الا بغاو البنات قوليها لهم باش نصوروا معاهم. المهم البنات شوفوا كيفاش كيجي القوام ديالو. انا هنا حطيت الكاس باش نحط ليا شوية لان هذا الخير كثير. انا نوريكم القوام ديالو كيفاش كيجي، كيف قلت لكم رائع جدا. تقدروا ديروه مع السيرو، ديروه مع املو، عرفتي كيجي غزال مع املو. المهم كيجي رائع جدا. انا تبارك الله كيفاش كيجي القوام ديالو غزال صراحة، اش غنقول لكم. وهاد حيت انا كليتو عندها في الفطور، دارتو، ما مسو، دارتو بحال قلتو مسو شوية، ما دارتوش حلو. وهي راه قالت لي تما فاش كاين السر. المهم قالت لي راه اكتشفت فيه شي اسرار. شوفوا تبارك الله كيفاش كيجي القوام ديال الرايب. ها نتوما شوفوا كيف قلت لكم بحال دوك الياغورت اللي كناخذو. وبالنسبة للنكهه تقدروا ديروا لي اي نكهة بغيتو، ديروا لك ال sirop ديال الرمان، اي حاجه، كيجي رائع جدا. المهم انا ما نطولش عليكم بزاف، غنقول لكم نخليكم على خير وشكرا لكم على مشاهده الفيديو. وانتظروا الى بغيتوا الوصفة ديال ال sirop ديال ماما حلومه خليوها لنا في التعليق. تهلاو في راسكم وشكرا لكم.